طبعا القرار نتج عن الحاجة له، مثل ما بنعرف في كثير من الإصابات نتيجة الحرب اللي مرت بالبلد، تعرضوا لعمليات بتر، منها العمليات بتر الأطراف العلوية اللي ما لاقوا أي أطراف إنها تقدر تساعدهم أو تعوضهم عن الشيء اللي فقدوه. كموضوع إنساني اللي ما عندهم قدرة إنه يشتروا يركبوا أطراف إلكترونية الأسعار كثير كبيرة، كمان هذا الشيء إنه مثل حبل النجاة اللي يتعلقوا فيه ولحتى يرجعوا يعيشوا حياتهم مثل أي شخص عادي. لما ركبت هالطرف يعني شيء مريح كتير، شعور كتير حلو انه رح ارجع مثلا فيني سوق سيارة، فيني امسك اشياء كاسي او اي شيء فيني اشتغل فيها، يعني ساعد بديال اثنين فيني اشتغل فيهم.